ويا صباح الورد عليكم. ايه رأيكم في الطاسة القمر ديت؟ تنفع معاكم في الفطار وتنفع معاكم في العشاء وتنفع معاكم في الغدا، مش هتقول لا. هنعمل مع بعض الشكشوكة بطريقة سهلة وبسيطة وهتطلع في منتهى الجمال. اول حاجة معايا 4 وحدات من الطماطم كبار متقطعين قطع صغيرة، وبصلتين مقطعهم قطع صغيرة، وفلفل طبعا حامي او بارد على حسب الرغبة. في صينية او طاسة على النار هنزل بحبة زيت كده حلوين، واول حاجة هنزل بيها البصل وكمان الفلفل. انا مستخدمه بصله بيضه وبصله من الحمراء. البصله الحمراء بتكون مسكره كده وبتدي طعم حلو جدا مع البيض. وهنزل على البصل برشه من الملح على اساس تسهل معانا التحمير، يعني البصل يفقد السوائل بتاعته اسرع. وكل دقيقه كده هشوح البصله واديلها تقليبه كويسه لغايه ما تاخد معانا اللون البني اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده هنزل عليهم بالطماطم. الطماطم بتكون احسن في الشكشوكه لما تكون متقطعه قطع صغيره، يعني بلاش حد يعملها في الكبه ونعم الطماطم، صدقوني مش هتكون حلوه خالص. هسيبها وكل نص دقيقة هديها تقليبة. انا مش عايزة الطماطم تتهري وتدوب معايا، انا عايزاها تفضل قطعة زي ما هي كده. خلاص كده هي ابتدت تشكشك معانا زي ما انتوا شايفين، ما فيهاش اي سوائل. هنزل بالملح والفلفل الاسود. هي كده خلاص جاهزة. هنزل بقى بالبيض، طبعا عدد البيض على حسب افراد اسرتك او على حسب ما تكوني حابة يعني. هعمل فتحات كده وانزل بيهم بالبيضة سليمة. انا هنا استخدمت 5 بيضات. هحط على كل بيضة رشة خفيفة كده من الفلفل الاسود عشان زفرت البيض. طبعا احنا كده كده الصلصة حاطين لها الملح والفلفل الاسود بتاعها. بصوا الحركة الحلوة اللي انا عملتها بالشوكة دي، يعني بلاش تقلبوا جامد قوي او تدخلوا البيض جوه الصلصة. حركوا بالشوكة كده الصفار والبياض وهدوا النار وغطوها وسيبيها تستوي براحتها. يعني هي مش هتاخد دقيقتين 3. خلاص هي كده استوت. هديها برضو تقليبة خفيفة كده بالشوكة. على فكرة والله حركة الشوكة ديت بتفرق جدا في الشكل وفي الطعم، يعني بتلاقوا طعم الصفار والبياض كده بيكون ظاهر مع الشكشوكة في منتهى الجمال. خلاص هي كده خلصت. هنزينها بحبة بقدونس خفاف وكلوها بألف هنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسونيش بقى في اللايك.